ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: Subscribe، like، comment، favorite. شوف، هو احنا عايشين على ذني. اقول نانسي. اقف. هاي شنو؟ يا الله يا ابني، الله شو مهضوم، ولك بزعل منك ها وحياة امي. نتحرش. اخوك ما بدعاك، يدرون بيك اخوك، انت هيك تسوي بنت الحسان. مات. ولك يا قالك يا قالك. ما حد قال سوالي تاك عفوا. ليش حسيبه؟ تعال يا ولي. مات. هذا العم صار بوجهكم، شوف الدهر وياي قبه، شو السالفه ويحكون بي. عندنا بنت. المشاكل. العفو اختي، ايش ليش؟ لا يا مسير، نعم. جعفر شنو بالمصري؟ قابل. الله. جابك هنا يا قابل. الله، زين احنا بالعراقي نقول جرم الناس، شو تقولون؟ قر من الناس. مغدورة اكيد حبيبك غدرت. لا، ولد المنطقه يدرون مسوي سفره.